جاوبني خويا، واش نقدر نبدا نستثمر بمبلغ 40 مليون في العقار وانا في الغربه؟ واش نقدر نستثمر في بلادي وانا بعيده؟ الحلم ديالي نكون سيده اعمال في مجال العقار. اختي الورده، نقدر نعطيك واحد الفكره. 40 مليون شوية كتجيني قليله، تقدري تزيدي تصبري. ما نعطيك واحد الفكره، نتمنى من الله نكون مفيد فيها. غادي تشوف ليا مدينة اللي هي سياحيه، طنجه، مراكش، اكادير. هاد المدينة اللي هي سياحية غادي تحاولي انك تشوفي شي appartement اللي تكون، حاولي انا اما l'appartement تكون قريبه لل centre-ville، appartement اللي المهم هو قد ما تزادوا les options قد ما تيطلع الثمن، ولكن انا نقول لك علاش تكون قريبه لل centre-ville. شي حاجة ثانية اللي فيها ال parking sous-sol. حاولي انك تقدري ديري غير ستوديو في الاول، ياك؟ غادي تشري هذيك l'appartement، غادي تمشي تحطيها في Airbnb. وفي ال Airbnb انا نقول لك القلب، لانك انت بعيده، عندك جوج ديال الحلول: اما انك غادي تشوفي مع العساس، لان هذوك الاقامات تيكونوا زوينين، غتشوفي مع العساس وغادي تتفقي انت وياه، لان بنادم غيخلصك في Airbnb، هو اللي تيحل، هو اللي تيسد، هو اللي تيجيب la femme de ménage، وكتعطيه شي بركه. او لا كاين واحد الحاجة كتسمى ال co-host. هذاك ال co-host هو اللي تيتكلف بهذاك الشيء. بطبيعة الحال غادي ديري smart lock بواحد 1500 درهم، وغادي ديري كاميرا. من الافضل ديريها في smart lock، ما ديريش الكاميرا على برا، حيت هذيك الكاميرا على برا ك déranger الناس، فهمتيني؟ surtout دابا انا تنهضر بلا الحلال ولا الحرام، انا كل اللي بغى يدبر حياته هذيك سوقو هذاك، حيت اكثر اللي تيكريو الناس اللي كيسافروا، تيجي يدوز week-end عندك بحال مراكش، كازا، الرباط، تيجيو بزاف يدوزوا السبت. هذا كاين اللي كيجي مع الصديقة ديالو ولا شي حاجه، هذيك الكاميرا ت déranger. وكاين اللي كيجي غير هو راسو ت déranger. انا من الناس اللي كت déranger، انا ما كنبغيش اخويا يشوفني واحد. ولكن كاين القلب، تدير في هذاك ال smart lock، في ال smart lock تتكون الكاميرا، فهمتيني؟ ايوا لالا كتعطيه الكود. هذاك ال smart lock فيه واحد اللعيبة زوينه، كتعطي ال code، وال code تدير ليه واحد date d'expiration. بغى يجلس عندك ليلة راه تديري ليه مثلا date d'expiration مع وحده الصباح، مع وحده العشيه. يعني انت normalement خصك دير check-out مع 12، تصيفط ليه الكود، هو ملي كيدخل راه كتوصلك notification، راه دخل، راه دار check-in. انت كاع ممكن تعطي سوارتك للعساس، فهمتيني؟ وخدمي معاه، وراه الناس دايرين بها فليسات. Alors نمشيو لالا اولا نمشيو سيدي ال Channel IPTV. Alors ال site ديال Channel IPTV، واللي بغى يشوف هذاك الشيء، الاثمنه وشحال كيدخل، غير Airbnb. نتوما اللي كتفرجوا فيا دابا، دخل Airbnb ديال مراكش، شوف les appartements شحال كيتكرا ودير حسابك. وكاين les hautes saisons عندك بحال الصيف عندك، انا تنهضر على مراكش، عندك بحال الوقيته دابا، بحال هاد الوقيته ال haute saison، لان تيجيو الكور باش يدوزوا راس العام هنا في مراكش، فهمتيني؟ يعني كيكون شوية الكرا تيكون مشي مزيان. ايوا ضرب حسابك وشوف بلاناتك، كلشي راه قدامك Airbnb، حيت هذا اللي بغى يكري غيحط راسو في Airbnb. شوف انت Airbnb شحال تيكريو عباد الله، وشوف هاد l'affaire واش affaire ولا ماشي affaire. Alors زيد اسيدي.